الله الرحمن الرحيم. إخواني الكرام، سوف أتحدث اليوم عن الثوم وفوائده للطيور. إخواني الكرام، الثوم مضاد حيوي يقضي على الفيروسات والسموم ومنظف طبيعي للأمعاء. طريقة تحضيره فهي سهلة جدا: تغلية الماء لمدة 10 دقائق ونتركه يبرد. والثوم فهو متوفر كما يعلم الجميع. نأخذ رأسا من الثوم بهذا الحجم ونقوم بتقشيره واستعمال هذه الآلة أو هذه الآلة حسب المتوفر. وكما سبق وقلت، فهو مطهر عام للأمعاء ومضاد حيوي طبيعي، وهو من أقوى العلاجات للأمراض الناتجة عن الميكروبات في الأمعاء جراء أكل الطائر لفضلاته. نأخذ الماء الذي سبق وغليناه والثوم، وهذه الوصفة نعطيها للطائر على الأقل مرة في الأسبوع. وبالنسبة للطيور في مرحلة تبديل الريش مرتين في الأسبوع. ونتركها للطائر مدة 24 ساعة وتبديل الماء. وشكرا لكم، وإلى اللقاء في مرة قادمة.